اليوم حرفت لك في العشاء شنو غادي تعدل. جبت لك واحد العشيوه كتجي كتحمق وبنينه لذيذة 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 بمعنى الكلمة، غادي تعجبك وغادي تحمق عليها وبابسط ما عندك في الدار. غادي نبداو بسم الله على بركة الله. ما كاينش شي واحد اللي ما عندوش البطاطا في الدار. هنايا عندي 3 ديال البطاطس ديال متوسطه قطعتها على هذا الشكل هذا اللي هو السر ديالها، تقطعوها غليظة ما تقطعوهاش رقيقه، حيت ملي كنقطعوها غليظة كطيب، ملي كنقطعوها رقيقه واخا كطيب كتبقى معنا بطاطا يعني قاصحة. اول حاجة غادي نبداو غادي نضيفو هنايا الفلفل الاحمر. غادي نبدا لكم غير بالاصابع، اليوم ما كايناش مغارف، غير رشه ديال فلفل احمر يعني بابريكا كيف ما كتشوفوا بحال هكذا باش ما نكثروش بزاف باش ما تجيش زعيقه. رشه غير بيدي ديال الخرقوم، رشه ديال الابزار، رشه ديال الملح يعني على حسب الذوق. هنايا كنحتاجو الثومه غبرة، اللي ما عندوش الثومه غبرة ماشي مشكل، غير دريس ديال الثومه كنحكوه. واحد نص بصله صغيرة اللي قطعتها هيدا متشكتشكه صغيرة صغيرة بزاف. غنعملو شي قطرات ديال الصوجه، الزيت بلديه. هنايا غادي نزيد قطرات ديال الطوماطي فريتو يعني sauce tomate. ما عندكش sauce tomate كتعمل ديك الطوماطي مركزه. حتى هنا كنكونوا كملنا مكونات ديالنا. في هذا الوقت هذا بامكانك تضيف الا بغيتي الكفتة، الطريفات ديال الجداد، اي حاجة بغيتيها تضيفها دابا كتضيفها. انا هنايا غادي نخليها سينسيه كتجي ساهله معنا. وهذا دابا غادي نخلط كلشي مع بعضياتو. دابا غادي نجيب واحد المقيله ديالي الصغيرة او اي مقلة عندكم او الطويجن اللي عندكم نتوما، وغادي نخوي فيه هذا الخليط ديالي هنايا وغادي نستفو. غادي نمرقها على حسب قد البطاطا اللي عندي انا. دابا غادي نغطيها بحال هكذا وغادي نشعل عليها البوطه وغادي نخليها حتى تطيب. صافي هنايا كيف ما كتشوفوا من بعد ما بدات غير كتشرب معنا ديك المريقات ديالها بدات كيختار معنا. طبيعة الحال كناديوها هيدا بالموس واش طيبة بكل سهولة، كتجي لذيذة ومعلكه. صافي غترشوا واحد الرشه خفافيه هيدا ديال الجبن. الا ما عندكمش الجبن كاين بديل للجبن موتزاريلا، هو عندي في القناة ديالي. والاضافة الاخيرة غادي نرشوا لها السحتر هكذا واحد شوية، وغادي تغطيوها وغتخليوها على النار مهيله حتى يذوب معكم ديك الجبن. ولا الشيوي ديالنا كيكون واجد على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا، كيجي معسل، كيجي يا سلام يا سلام. غادي يعجبكم بزاف بزاف، واللي عدلاتو ترد عليا الخبر، كيجي معلك ومعسل. يلا حبيباتي هنا كنكونوا وصلنا لنهاية الفيديو، حتى فيديو اخر ان شاء الله.